السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح نشوفو التمرين الثالث في الطاقة الداخلية. هدف هذا التمرين هو حساب درجة الحرارة النهائية للماء. دارة كهربائية تتكون من ناقل أومي مقاومته R، مولد كهربائي، يجري في الدارة تيار كهربائي مستمر شدته E، مقياس أمبيرمتر موصل على التسلسل مع الناقل الأومي، مقياس الفولتمتر موصل على التفرع مع الناقل الأومي، مغمر الناقل الأومي R داخل مساعر حراري سعته الحرارية C يساوي 80 جول على درجة كلفين، ويحتوي على 0.25 لتر من الماء. انظر للشكل. إذا عندنا مولد كهربائي، عندنا أمبيرمتر موصل مع ناقل أومي R، ومعنا جهاز الفولتمتر. عند غلق القاطعة نلاحظ أن مقياس الأمبيرمتر يشير إلى قيمة E يساوي 0.6 أمبير، ومقياس الفولتمتر يشير إلى قيمة E يساوي 12 فولت. وبعد نصف ساعة من غلق القاطعة نلاحظ ارتفاع درجة الحرارة الجملة مساعر زائد الماء من تيتا E يساوي 20 درجة سلسيوس إلى تيتا F. إذا بعد غلق القاطعة ك، التيار الكهربائي سيمر في الدارة في هذا الاتجاه. جهاز الأمبيرمتر يشير إلى قيمة لإي تساوي 0.6 أمبير، وجهاز الفولتمتر يشير إلى قيمة التوتر تساوي 12 فولت. وبعد نصف ساعة من غلق القاطعة نلاحظ ارتفاع في درجة الحرارة، يعني قبل غلق القاطعة كان تيتا إي يساوي 20 درجة سلسيوس، ثم بعد نصف ساعة من غلق القاطعة نلاحظ ارتفاع في درجة الحرارة للجملة مساعر زائد الماء، وتصبح درجة الحرارة النهائية تيتا فينال. السؤال الأول: احسب قيمة المقاومة R. لحساب المقاومة R نطبق قانون أوم. إذن عندنا E يساوي RE، ومنه R يساوي E على E، يساوي الفولتمتر يشير إلى قيمة تساوي 12 فولت، إذن 12، والأمبيرمتر يشير إلى قيمة تساوي 0.6 أمبير، إذن R يساوي 20 أوم. السؤال باء: احسب الاستطاعة الكهربائية المحولة بفعل جول. إذا الاستطاعة الكهربائية المحولة بمفعول جول تعطى بالعلاقة التالية: P يساوي RE أو كاري، تطبيق عددي R يساوي 20 أوم، E يساوي 0.6 مربع يساوي 7.2 واط. السؤال ج: احسب مقدار الطاقة الكهربائية المحولة بفعل جول عن طريق الناقل الأومي R خلال نصف ساعة. إذا السؤال ج: حساب الطاقة المحولة بفعل جول. عندنا علاقة الطاقة E يساوي P في T في المدة الزمنية، يساوي P 7.2 في المدة الزمنية هي نصف ساعة. إذن عندنا نصف ساعة هي 30 دقيقة، والدقيقة تساوي 60 ثانية، إذن 30 في 60 ثانية تساوي 12960 جول، وهذه قيمة الطاقة المحولة بفعل جول عن طريق الناقل الأومي. السؤال الثاني: بفرض أن الجملة مساعر زائد الماء تمتص 90% من الطاقة المحولة بمفعول جول، أحسب درجة الحرارة النهائية تيتا فينال للجملة بعد نصف ساعة من التسخين. يعني الطاقة المحولة بمفعول جول عن طريق الناقل الأومي R اللي سمناها في السؤال ج، 90% فقط تكتسبها الجملة مساعر حراري زائد الماء. إذن السؤال الثاني: حساب درجة الحرارة النهائية للجملة مساعر زائد الماء. المساعر زائد الماء استقبل 90% من الطاقة المحولة بمفعول جول، إذن
الطاقة المستقبلة من طرف الجملة مساعر زائد الماء هي Q يساوي 90% من E. إذن 90% 90 على 100 في 12960. إذن الطاقة المستقبلة من طرف الجملة تساوي 11664 جول. إذن التحويل الحراري اللازم لرفع درجة الحرارة من تيتا إي يساوي 20 درجة سلسيوس إلى تيتا فينال هو كي يساوي 11664 جول. إذن لدينا الجملة مساعر زائد الماء الجملة ماء زائد مساعر يستقبل طاقة تساوي كي. إذن الطاقة المستقبلة من طرف الجملة تساوي كي الطاقة المستقبلة من طرف المساعر زائد الطاقة المستقبلة من طرف الماء يساوي الطاقة المستقبلة من طرف المساعر هي السعة الحرارية للمساعر يعني سي مساعر في تيتا فينال ناقص تيتا انيسيال زائد التحويل الحراري لازم لرفع درجة حرارة الماء هو ان للماء في سي او السعة الحرارية الكتلية للماء في تيتا فينال ناقص تيتا انيسيال يساوي نديرو تيتا فينال ناقص تيتا انيسيال عامل مشترك أصبح عندنا كيو يساوي تيتا فينال ناقص تيتا انيسيال في سي للمساعر زائد ان في سي او. نستخرج تيتا فينال ناقص تيتا انيسيال من هذه العلاقة أصبح عندنا تيتا فينال ناقص تيتا انيسيال يساوي كي على سي للمساعر زائد ان للماء في سي او. ومنه تيتا فينال يساوي كي على سي للمساعر زائد ان سي او زائد تيتا اي. كتلة الماء ان تساوي الكتلة الحجمية للماء في حجم الماء. إذن تيتا فينال يساوي كي على سي للمساعر زائد ان هي غو في في سي او زائد تيتا انيسيال. السعة الحرارية للمساعر سي تساوي 80 جول على درجة كلفين والسعة الحرارية الكتلية للماء سي او تساوي 4180 جول على الكيلوغرام في درجة كلفين. كذلك عطاونا الكتلة الحجمية للماء غو تساوي 1 كيلوغرام على اللتر. إذا تطبيق عددي تيتا فينال يساوي 11664 على سي للمساعر 80 زائد غو للماء هي 1 كيلوغرام على اللتر في حجم الماء 0.25 لتر في السعة الحرارية الكتلية للماء هي 4180 زائد تيتا اي زائد 20 درجة ومنه تيتا اف يساوي 30.4 بالتقريب درجة سلسيوس. أتمنى أنكم استفدتم من هذا الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديوهات أخرى. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله.